تي أديجابزة تي لبقة حابز تي دشة زربل تريقوش خنو ج شخش عبد الهادي أدغتش تخين يجن ديس تشتش شخي دقمة قوابة شخم. أعزائي الطلاب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبدأ اليوم بدرس جديد وبطريقة جديدة. في الدروس السابقة حدثت بعض الأخطاء تجاوزناها والحمد لله، والآن نقدم لكم هذا الدرس الجديد. وهناك أيضا بالإضافة إلى القراءة قواعد القواعد باللغة الشركسية. دروس القواعد يجب حفظها تماما، لازم تكتبوه بدفاتركم، ولازم أهاليكم يساعدوكم في حفظ القواعد ولفظ الكلمات، وخصوصا الحروف المهموزة. Адыгэ унагъохэу тикӏэлэеджакӏохэр, пчыхьэшӏу дахэ къышъосэхы зэкӏэджи. Зэрэшъулъэгъурэм фэдэу адыгабзэм мэкӏ-макӏэу тыхэзэрэщэ. Тыхахьэ къэс адыгабзэм иӏэшӏугъэ тызӏэпещэ, идэхагъи кӏочӏэ лыягъэ къыкӏедзэшъ, зытымышӏэжьэу тызэредзэ. Псыхъо орышхоу къушъхьэм къечъэхырэм фэдэу ыпэкӏэ тедзэ, тызфегъэлажьэ. Тикӏэлэеджакӏохэр адыгагъэр цӏыфыгъэ, уцӏыфэу Тхьэм укъызигъэхъугъэкӏэ уцӏыфышъхьэ гъэлъапӏ, уцӏыфышъхьэ умыгъэпыут, уцӏыфышъхьэ гъэпыт, гъэлъэш, ӏэдэкъэ пхъашэкӏэ зыдэӏыгъ. Дестэ блэкӏыгъэхэм хэукъоныгъэ цӏыкӏухэри къыхэфагъэх, мыр мырэущтэу щытыгъамэ нахь дэгъу зыфэпӏон фэдэхэри къыхэфагъэх. Е егъэджэныр нахь дэгъоу зэрэхъуным паекӏэ шъуишӏошӏухэр къытфэжъугъэхьи, тэри тишӏошӏухэр хэдгъахъохи, янахь гъэгу кӏэкӏэу, псынкӏэу тикӏалэмэ адыгабзэр аӏутелъхьажьынэу нахь гъэгу кӏэкӏэу щыӏэм хэтыути тытехьагъ. Тхьэм ыӏомэ, дэгъоу нахь тыфэгъэпсыгъэу, нахь тыфэгъэшӏыгъэу къэтын. Ренэ ыӏощтыгъэ щокъщэмэ яхъаныщ. Зи бэ пшӏэрэм уриӏаз, зи зымышӏэрэр щымыӏэ палъ. Зи бэ пшӏэрэм уриӏаз, зи зымышӏэрэр щымыӏэ палъ. Ащ дакӏоу непэ тэ дестэ къэтыным нахь тыфэӏэрыфэгъоу, нахь тыфэгъэпсыгъэу, нахь тыфзэтегъэпсыхьагъэу къэтыщт Тхьэм ыӏомэ. Непэ еджэным дыкӏыгъоу, еджэным дыкӏыгъоу бзэ хабзэхэри дыкӏыгъоу къэтытых. Бзэ хабзэ зыфатӏорэр грамматик ыкӏи раӏо, ау адыгабзэкӏэ бзэ хабзэ. Бзэ хабзэхэри дыкӏыгъоу къэтыщтышъ, ахэм дэгъу дэдэу сакъэу шъуяджэн фай, зэжъугъэшӏэн фай. Ахэм еджэным яшӏуагъэшхо къэкӏот ыкӏи федэшхо хэшъухыт. Непэ тызнэсыгъэ хьарфым щыублагъэу къыкӏэлъыкӏотхэмэрэ тыкӏэ фэшъхьафэу къэтынэу хъугъэ. Ар нахь дэгъукӏэ тлъыти аущтэу къэтынэу тызэгурыӏуагъэх. Кӏэлэеджакӏохэр ыджы усэ цӏыкӏу горэм шъуезгъэдэӏун адыгабзэм ехьылӏагъэу. Си адыгабзэу о сибзэ лъапӏ, дэхагъэу пхэлъыр адыгэ нап. Дышъэ зэрыблэу гъашӏэм утиӏ, ощ нахь лъапӏэ сэрыкӏэ щымыӏ. Усэр зиусэр Тамбый Джантыгъ, профессорэ Тамбый Джантыгъ. Ыджыр еджэным тыфежьэн. Непэ хьарфэу тапашъхьэ итыр къу. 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 Къакъыр. Къакъыр. Мыкъуат. Мыкъуат. قاقر معناته زريبة أو سقيفة بيحطوا فيها الأدوات الزراعية. قاقر. قاقر. مقآت. مق معناته العشب الطويل. مق العشب الطويل. آت كومة، كومة من مقآت، كومة من العشب الطويل. نقرأ الدرس. مقاو. مقاو. مق معناته العشب الأخضر الطويل اللي كان بيحصدوه الشراكس مشان يطعموه لأبقارهم، لأنه العشب كتير هناك. مقاو. مق والواو معناته ضارب العشب الطويل، يعني حصاد العشب الطويل. الدرس س ستاتا مقواوة. س أنا، س أنا، ستاتا سي ضمير ملكية يعود على الشخص المتكلم، سي تات والدي، س أنا، سي تات والدي مقاوة، يعني والدي يحصد العشب. أكواندا اسم علم، أكواندا يتاتي، يتاتي مقاوة. ي ضمير الملكية للشخص الثالث المفرد، تات أب، تاتي والياء هنا يأتي بمعنى أيضا، يتاتي والده أيضا مقاو، أيضا يحش الأعشاب، يحصد الأعشاب. مق آتر، مق هو العشب، آتر العشب المحصود، مق آتر كومة العشب المحصود. قاقر أبهم، قاقر معناته السقيفة أو المستودع. أبهم. في هون مربع فارغ، مربع فارغ المفروض يكون جواته مكتوب أث، أث يعني موجود هناك، أث موجود هناك. مر قنان، مر قنان، مر هذه، مر هذه، مور ذلك، مر للقريب. قنان، قنان مهر صغير، مهر صغير، صغير الفرس قنان، مر قنان، هذا مهر. قنانم مق، قنانم، قنان المهر. الأم بيجي معنات التعريف باسم مجرور. قنانم مق يشخ، قنانم مق يشخ، المهر يأكل العشب الأخضر. العشب الأخضر. هون على اليسار في حروف، هالحروف هذا لازم تعرفوها. طبعا انتم بتعرفوها بس بنراجعها مشان نتأكد من انكم حفظتوها. ام، م، ن، س، ر، ت، ش، أ، أو، ب، ك، كو، د، ق، قو. على اليمين في حروف العلة. الحروف العلة ضروري جدا في اللغة الشركسية، حفظ من الضروريات. أ، أ، ي، و، ي، و. وتحت رسمة المهر مكتوب قنان، قنان. إذن منعيد الدرس، منعيد الدرس من الأول لطلابنا الأعزاء، مشان لو حبذا لو تكتبوا الدرس مرة ومرتين، كل ما كتبتوا أكثر كل ما بنفعكم بالكتابة والقراءة والإملاء. قو، قو، قاف، و، أو، قو، قو. قاقر، قاقر، قاقر مستودع، زريبة أو مستودع بيحطوا فيه الأدوات الزراعية. مقآت، مقآت، مق معناته العشب الأخضر، آت كومة من العشب الأخضر، يعني آت معناته محصود لأنه كومة بالأرض. سسيتاتا مقواوة. س أنا، س أنا، سيتاتا والدي، سي ضمير الملك للمتكلم، راح تاخذوها بالضمائر الملك راح تاخذوها بالدرس القادم، والضمائر الشخصية راح تاخذوها بهالدرس. سسيتاتا مقاو، أنا والدي بحش حصاد عشب، مقاو حصاد العشب. أكواندا، أكواندا اسم علم، اسم بني آدم. يتاتي ي ملكية للضمير الشخص الثالث المفرد. يتات أبوه، يتاتي الياء، هذا معناته واو. يتاتي أيضا، يتاتي أيضا، الياء هون بيجي بمعنى أيضا. مقواو، مقواو يعني بحش العشب الأخضر. مق، مق آتر، ها مق العشب الأخضر، آت مر هناك معنى آت كومة، آتر الكومة، لأن الراء مثل ال التعريف، الراء بيحول المبني للمجهول للمعلوم. آتر، آتر، آتر الكومة، مق آتر كومة العشب، قاقر أبهم أل، قاقر إلا مستودع أو زريبة، أبهم، أبها معناته مقدمة الفم، أبها مقدمة الفم، أبها مثلا ش أبها مقدمة فم الحصان، صف أبها مقدمة فم الإنسان. أبهم معناته مقدمة، يعني قدام شيء. أبهم أل يعني على باب، أل موجود على باب الزريبة، على باب الزريبة. مر قنان، مر هذه، مر هذه. لاحظوا مر، ام اي اي كسرة ور، مر. باللغة الشركسية مثل ما بتلفظوا بتكتبوا بالضبط، ما في استثناءات ولا في شيء أبدا، كله ولا في شواذ. مر قنان، هذا مهر، مهر حصان صغير يعني. قنانم مق يشك، قنانم مق يشك. قنان المهر، لمن اجى الميم صار المهر اسم معرفة، تحول من نكرة إلى معرفة. قنانم المهر يأكل العشب الأخضر. يشخ في مربع فارغ هون، المفروض هالمربع هذا الطالب يعبيه، لازم يعبيه بكلمة يشخ، يشخ يعني القنانم المهر يأكل العشب الأخضر، العشب الأخضر. على اليسار في حروف، هالحروف هدول بنراجعهم مشان يثبتوا عندكم. م، م، ن، س، ر، ت، ش، أ، أو، ب، ك، كو، د، ق، قو. وفي على اليمين أحرف العلة، أحرف العلة هدول كلهم أحرف العلة. على فكرة أحرف العلة باللغة الشركسية شي 9 حروف، يعني مثل العربي بالضبط، بس بضيفوا الكسرة والفتحة والضمة لأحرف العلة، وفي قاف فتحة وقاف ضمة، وهن 9 حروف. آ، أ، أ فتحة، يعني فتحة. اللي بعده كسرة، وو ضمة مضمومة، ي ياء مكسورة، و واو فتحة، و واو فتحة. وفي تحت الرسمة كما قلنا قنان، قنان، قنان مهر صغير. منعيدا بسرعة هدول مشان ننتقل إلى درس القواعد. ق، ق، قاف وأو بصير ق. قاقر مستودع أو زريبة أعشاب. مق آت، مق عشب أخضر، آت كومة. سيتاتا مقاوة، سيتاتا مقاوة. س أنا، سي ملكيتي إلي ما يخصني، تاتا والدي، يعني أنا والدي حصاد أو والدي أنا حصاد مقاوة. تركيب الجمل هيك بالشركسي، كل لغة إلها خصوصياتها بدنا ناخدها كما هي بدون أي تعديلات وبدون كلمة ليش. هيك اللغة، حفظ اللغات هيك. أكواندا يتاتي، أكواندا اسم علم، أبو أكواندا مقاوة أيضا، بيحصد العشب. مق آتر، مق آتر، آت معناته كومة، آتر الكومة، الكومة. لما بدك تضيف أر التعريف لأي كلمة، إذا ما في حرف علة وراها بدك تحط حرف علة. آتر بدك تحط حرف علة، مثلا ممكن تحط فتحة، ممكن تحط كسرة. آتر، مق آتر، كومة العشب. قاقر أبهم، أمام الحظيرة أو المستودع. أث، أث معناته، أث معناته نايم، نايم على باب المستودع، طبعا محطوط، يعني هذا التعبير باللغة الشركسية. أث، شث معناته متسطح، أث معناته طبعا العشب بده يكون نايم، أث موجود. مرقنان، مرقنان، مر هذه، قنان مهر، صغير الحصان اسمه قنان. قنانم مق، قنانم، قنان لحاله مهر، متى ما صار ام صار معرفة، مع النكرة معرفة. مق، مق عشب أخضر. يشخ يأكل، يأكل عشب أخضر، وهون بالرسم مبين انه عم بياكل. كمان بنرجع على الحروف الموجودة على الطرف اليساري: م، ن، س، ر، ت، ش، أ، أو، ب، ك، كو، د، ق، قو. وفي رسمة هون، في رسمة هون قنان، قنان مهر صغير. اجى صفحة تافيجت. ܐܕܓܒܙܡܟܐ ܨܦܒܟܐ ܬܝ ܐܚܪ ܬܠܡܚܘܟ. ܬܠܡܚܘܟ. ܣ، ܬ. ܘ، ܫ. ܐܘ ܝܫܢܐ ܪܫܚܡ ܦܓܙܓܐ ܨܦܒܟܐ ܬܝܐܦ ܐܘ ܨܦܒܟܐ ܟܡ ܐܦܕܘ ܐܫ ܚܪܩ ܩܙܓܬܠܓܘܬܐ ܚܪܦ ܚܪܝ ܬܝܐܚ. ܦܪܩ ܙܦܐ ܐܚܪܪ، ܙܦܐ ܐܚܪܪ. باللغة الشركسية في عنا الضمائر الشخصية، هن ممكن نعتبرهم 6 ضمائر تجاوزا، هن بالأصل 4 بس بنحط ال6. ܣ، ܣ أنا، ܣ أنا. ممكن يكون السين لحاله، ممكن يكون سين فتحة، ممكن يكون سين كسرة، مثل باللغة العربية. يعني حسب وضعيته بقواعد الإعراب. ܣ أنا، ܣ أنا. ܬ نحن، ܬ نحن. بجوز يكون هالتاء يكون مفتوحة أو مكسورة أو بدون فتح أو كسر. ܬ. وأنت، وأنت ممكن يكون وو كمان، بس هون وأنت، وأنت، شو، شو أنتم، شو أنتم. إذا س أنا، ت نحن، وأنت، شو أنتم. ضمير الشخص الثالث بنقول لهم آر آخر، آر آخر. ما في عنا ضمائر إلهم، ولكن في ضمائر دالة على الأشخاص، أكثر من 5 6 ضمائر على الشخص الثالث المفرد والجمع أيضا. آر آخر. بالكتاب هون وارد، بالكتاب وارد سيتاتا مقاو، س سيتاتا مقاو. س هون اجت أنا، س جاي سين فتحة، ممكن يجي سين كسرة، ممكن يجي سين لحاله، بس السين هذا على طول ضمير الشخص المتكلم. س سيتاتي، س سيتاتي مقواو. سي ضمير الملك، خاصتي. س أنا، سي ملكي، ملكي. سي سيتاتا والدي مقواو الأرض. ت، ت نحن، ت كو مثلا نحن نذهب، نحن ذاهبين. ت كو، تش خ نحن نأكل. أما بيجي مع أحيانا كسرة، تقواغ، تقواغ، تفرزاغ. هون اجت ت بدون ولا حرف، تفرزاغ. أها، شو بيحدد الفتحة والكسرة وبدون حركات؟ بيحددها الضمير اللي بيجي بعده. إذن منعيد س أنا، س أنا، س أو سي أو سين بلا شيء، ت نحن، تاء فتحة أو تاء كسرة أو تاء بدون أي فتحة أو كسرة. وأنت، وأنت بجوز يجي و، و، وقش، و. صو، صو، بيجي صو، صي، صو، صي. آر، آر ذلك، آخر هؤلاء، آر آخر، آخر هؤلاء، هؤلاء. إذا منعيد بسرعة. س، س أنا، ت نحن، وأنت، شو أنتم، آر هو، آخر هم. آر آخر ضمائر يدل على الأشخاص، ضمائر يدل على الأشخاص. آر آخر. Дестэр кӏэрыкӏэу къызэкӏэдгъэзыхьажьын, мыхэр шъутхынэу сышъущэгугъы, мы шъутхымэ зэжъугъашӏэми яшӏуагъэшхо къэкӏощт. Шъутхымэ яшӏуагъэшхо къэкӏощт. ӏэпыӏэгъу къышъуфэхъут адыгабзэм шъуеджэнкӏи шъутхэнкӏи. Къо, къу, къу, къаф, уау, къу, къу. Къакъыр, къакъыр, зэрибэ, мыкъуат, мыкъуат, كومة عشب أخضر. سيتات، س سيتاتا مقواوا. س أنا، سي ملكي خاصتي، سيتاتا والدي، يا الملك والدي، مقواوا، مقواوا يحصد العشب. أكواندا يتاتي مقواوا. والد أكواندا أيضا، لأنه في الياء بالأخير. بكرة بالدروس القادمة راح تاخذوا تاتي، راح تاخذوا الحروف يتاتي مقاوة، مقاوة، مق آتر، مقاوة، مق آتر، قاقر، أبهم، أث، مق آتر، حزمة القش، قاقر، أبهم. قاقر معناته المستودع أو الزريبة، أبهم أمامه، أث، أث موجود هناك. أث، مر قنان، هذا مهر. قنانم مق يشخ. المهر يأكل العشب الأخضر، مق يشخ، بصورة مبين أنه عم بيشكل. من عيد أحرف العلة، لأن الأحرف العلة كتير ضرورية باللغة الشركسية. طبعا تحت الصورة في قنان، قنان، آ، أ، ي، و، ي، و، ي، و. على اليمين في الحروف، معلش، م، ن، س، ر، ت، ش، أ، أو، ت، ك، ت، ك، كو، د، ق، قو. Nişhepe moca tîdêste şitûxin тхьэшъуегъэпсэу шъукъызэрэдэӏугъэм, шъукъызэрэтэдэӏугъэм паекӏэ шъутщэгугъы, лъэшэу шъутщэгугъы мы дестэхэр шъутхынкӏэ, зэжъугъэшӏэнкӏэ, шъуиадыгабзэкӏэ ишӏогъэшхо къэкӏот, тхьэшъуегъэпсэух.